دكتور مين اللي ممكن تسلمه سنانك انت كدكتور بقى من الدكاترة الموجودين؟ طبعا التيم بتاعي انا يعني الحمد لله الواحد تحت يعني تحت منه ناس بتساعده وبتشتغل معاه فوق ال 14 دكتور، فكل واحد في تخصصه وكل واحد في حتته. بس لو هتيجي تعملي حاجه انا بعملها بنفسي. تعمل لنفسك سنانك سناني انا اللي عاملها. بجد؟ لو طب تخشي على انستجرام هتلاقيها. اوكي، ازاي بص ده عملت كانت تشالنج، يعني كانت هوجه كده. كل الدكاتره يعني الموجودين في الساحه ابتدوا ليه الدكاتره ما بتعملش اسنانها، ليه الدكاتره ما بتعملش اسنانها، فابتدت الدكاتره تعمل عيادات اسنانها في عياداتها. طب ايه الاختلاف او ان انا اعمل ايه جديد؟ انت عملتها لنفسك؟ عملت اسناني لنفسي ده يعني انت عملت حاجة غريبة جدا، ازاي بالمرايه ظبطتها؟ اهي. لا هي حلوة طبعا. عشان اوكي، لا برافو يا دكتور. بصي هو كانت تشالنج طبعا، مش بقول كده يعني. في على فكره دكاتره كتير مثلا بتخلع لنفسها، بتدي بنج لنفسها، بيبقى تشالنج بيحطوا الدكتور لنفسه في تخصصه. تمام. مش هنقول ان ده صح وانه ناس كتير تعمله، ولكن هي بيبقى تحدي وانت بتحاول بس ممكن تقبله. او تبوظ سنانك يعني، لو انت، ما هو التحدي ده ممكن يقلب بالعكس. كان وارد، مم. بس يعني الحمد لله واحد واثق من نفسه لا شويه. اوكي دكتور، في انواع للتقويم ولا لا؟ في انواع للتقويم، في انواع كتير للتقويم، ولكن احنا بنتكلم برضو هنرجع نقول انه انا هشرح لك كل حاجه، ولكن اختيار الماتيريال واختيار ايه اللي هيفيدك ده بيبقى حق اصيل للدكتور. يعني انا عندي تقويم اللي هو العادي الكلاسيكي المعدني، تمام، وبينشق منه حاجه جديده اسمها التقويم السريع، وهو السيلف لايجيتد. يعني ايه تقويم سريع او ليه سيلف لايجيتد؟ هو تقويم معدني ولكن ما بيحتاجش اساتك تتلف حواليه، بيبقى فيه ليه باب حديد فبيقفل على السلك اللي موجود، فبيزود او بيسرع العمل بتاع السلك اللي موجود ما بين التقويم، فده بيخلي السنان تتحرك اسرع. فانا لو حاله مثلا هتقعد معايا سنه ممكن اخلصها بالتقويم السريع من 6 شهور ل8 شهور، فانا بوفر على العيان وقت. تمام. ده مثلا نوع. بتفضل انهي نوع؟ مش بتفضل بفضل، السريع؟ لا ده ما هو انا بقى بقولي انا هديكي الاثنين كويسين والاثنين كويسين لحالتك، انت اختاري. فاهمه؟ ننقل بقى. عندنا التقويم الشفاف اللي هو زي المعدن بالظبط بس الماتيريال بتاعته شفافه. تمام. هل ده بينفع لكل الحالات؟ بينفع لكل الحالات، ولكن لازم تعرفي معلومه صغيره عنه، ان ده لو انا هاخد هنا سنه هاخد هنا سنه و3 4 شهور زياده. ليه؟ في الاخر ده معمول من ماتيريال اضعف من المعدن، فحركته بتبقى اقل. طيب ننقل على التقويم الثالث. في عندي جولد. اهو كده ذهبي. احنا قلنا 3 انواع وده الرابع. لا احنا كده قلنا لا، هو المعدن بينشق منه حاجه، فهو المعدن معدن، اوكي، هو بينشق بس منه حاجه. التالت في جولد وفي كذا، يعني في كذا بقى السيلف مش عارف ايه، حاجات بقى اللي هي ترندز مش اكتر يعني. حاجات شويه بتاع، بس بتدي نفس النتيجه. هل بتختلف معايا في النتيجه؟ مش هتختلف، ولكن هو اوبشن موجود. ظهرت دلوقتي تقنيات جديده اللي هو التقويم الشفاف تماما، اللي هو عامل زي تري كده بتلبسيه وبتقلعيه. ده فيه مميزات كتير قوي، ولكن ما بينفعش لكل الحالات. وفي مشكله كبيره قوي ان هو بيعتمد اعتماد كلي على العيان او على المريض، مش إن هو على يلبسه. الدكتور. بالظبط. انت في التقويم العادي انا بجبرك ان انا اعمل الحركات بتاعتي وانا اللي اعمل لك كنترول واجبرك كل شهر تجيلي. انما في التقويم الشفاف انا بديك بوكس فيه كل حاجه، لو انت ما لبستش التريز سنانك مش هتتحرك. فانا مش ده المتحرك يعني. هو ده يعتبر التقويم المتحرك. هو مفيد مثلا لناس زيك بتطلع في التلفزيون او بتطلع بتعمل حاجه او بتظهر قدام كاميرا، مش عايزه بيعمل تبقى طول الوقت برزنتيشنز عامله كتير، مش عايز طول الوقت يبقى شكله او يبقى شكله بالنسبه له مهم. فده بيبقى افكتيف ان هو ما بيبانش، يقدر يتكلم بيه، بس هو ما بيقدرش ياكل بيه، يعني بيقلعه ساعه الاكل، بينام بيه، بيعمل كل حاجه، بيلعب بالسبورت بتاعته بيه، لو اتخبط مش هيتعور. كل الحاجات الوحشه اللي في التقويم هو حلها. تمام. بس هل ينفع لكل الحالات؟ مين الحالات اللي ما ينفعلهاش؟ تمام. الحالات مثلا اللي عندها مشاكل. طيب التقويم نفسه بينشق شقين، في جزء للسنان وفي جزء للفك. لو انا عندي مشكله في الفك وما اتلحقتش من وانا صغير والعظم لسه بيتكون والفك لسه بيتكون،
فده بيبقى صعب جدا بالتقويم المتحرك او الشفاف دوت ان احنا نحله. انما لو اي مشاكل في السنان معوجه مفرقه طالعه فوق بعض ممكن. طب انا لو عندي مثلا في ناس بيطلع لها الناب بتاعها مدفون فوق، عايز انزله، يكون صعب مع التقويم المتحرك، لان انا لازم حاجه ثابته تشد لي الناب ده من فوق لتحت. طب لو عندي مثلا مشكله انه الطفل دوت كان بيعمل حاجه اسمها بيمص صباعه او بياخد تتينه فتره طويله او فكه صغير، حاجات كتير يعني اسباب كتير لاسباب التقويم، والاهل ما خدوش بالهم، او لما يكبر مرحله يعني التكوين في دول. حاجات لازم تتعالج من والطفل بيبي مثلا. احنا في عندنا مرحله اسمها بري اورثو او ما قبل التقويم. احنا ممكن نحل مشكله هتتحل بجراحه، في جراحات التقويم للفك ممكن نحلها بجهاز صغير لمده 3-4 شهور في سن 7-8 سنين.